Hello يا حلوين، كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون عبارة عن get ready with me سريع. رايحة عند صاحبتي، already الموعد 4:30، بس أنا بحب ألبس على كتير. نبدأ ال like والاشتراك، ويلا خلينا نبدأ. Okay، جينا للفقرة اللي انا بكرهها، شو بدي البس؟ اوه ابكي لانه انا ما بعرف شو بدي البس. top بيضة كثير عادية، و هذا كثير نار، حرفيا كثير نار، اصفريكا وكذا. ممكن في راح البس هذا البنطلون، بنطلون فاتح عادي، بس راح البس البنطلون والكنزة واشوف شو الجاكيت اللي يعني يكون كثير افضل، اللي خايفة منه. Okay. Okay، ما بعرف، بدي اشوف على المراية. هاي اللبسة تمام تمام، في اشي غلط انا مش عارفة شو هو، بس wow حبيت. رح نجرب الثانية، رح نجرب. خافي موديل الكنزة، وموديل الكنزة مش لابق تحته. اتوقع رح نروح مع الاصفر، اتوقع. رح نبلش بالميك اب. الجاكيت الجلد بدها شعر سابل مفرود، already انا مسابله شعري فرح افرده، بس بدي ارفع نص رفعه هون. تمام ماشي، ما علينا. هلا رح نبلش بالميك اب. ما بدي اتقل الميك اب ابدا ابدا ابدا، بحيث يضل بسيط. البنت الشلبية عيونها لوبية، حبك من قلبي يا قلبي انت عينيا، حبك من قلبي يا قلبي انت عينيا، حد القناطر محبوبي ناطر، كسر الخواطر يا ولفي ما هان عليا، كسر الخواطر يا ولفي ما هان عليا، بتطل بتلوح والقلب مجروح، وايام عالبال بتعن وتروح، وايام عالبال بتعن وتروح، تحت الرماني حبي حكاني. قلبي يا قلبي انت عينيا. كسر الخواطر يا ولدي ما هان عليا. وأيام عالبال بتعن وتروح، وأيام عالبال بتعن وتروح. تحت الرمالي حبي حكالي، سمعني غناني يا عيوني وتغزل فيا، وسمعني غناني يا عيوني وتغزل فيا. بتضل بتلوح والقلب مجروح. هلا رح اسوي تسريحه. قاعد انا كثير خايفة لانه انا يعني ما بعرف، ف انا شو فكرتي؟ فكرتي الغرة بتنزل عادي، غرتي طولانه guys. وأيام عالبال بتعن وتروح، تحت الرمانة حبي حكاني، سمعني غناني يا عيوني وتغزل فيا، وسمعني غناني يا عيوني وتغزل فيا. Okay خلصت لبس وخلصت شعراتي، كثير طلعوا حلوين. بدي اورجيكم اياهم من ورا، بدي اورجيكم هيك، شايفين؟ تمام. هلا بدي احط مانيكير عشان ايدي يعني مش كثير، فراح احط مانيكير. رح اورجيكم اظافري. حطيت هدول، عملت هدول، يعني عملت هذا اللون. صراحة اي لون طلع قدامي عملته، فكثير حلو.